Chers amis, bonjour, j'espère que vous allez bien. راكم مزيان ان شاء الله. واش راهي الاحوال؟ Ça va؟ Alors على بالي بلي راكم مشغولين. انا راني comme d'habitude، راني بزاف اللي قالوا لي البارح هادي وين؟ C'est برج الكيفان ميزان، برج الكيفان. Alors راكم تقولوا لي ماكش لابس، صدقوني ما كاش البرده، fait pas froid كاع. Bon شويه les extrémités تاعنا c'est logique نبردو في يدينا parce que y a une vasoconstriction et donc du coup la vaso هادية c'est-à-dire les veines c'est-à-dire الاوعية الدموية يتزيروا شوية كي يكون البرد باش la chaleur تريح داخل الجسم باش يستعملوها الاعضاء الحيوية. C'est le cerveau qui va donner هاد l'ordre et donc تبرد في الاطراف parce que الاطراف كي يكونوا بردانين ما ياثرولكش، يعني ما ياثروش على خطورة، ما يعطيكش خطورة في الحياة يعني. بصح وشنو لو كان les organes vitaux تاعنا c'est-à-dire les poumons, le cœur et tout ça يبردوا ما يقدروش، لازم يحافظوا على درجه الحرارة تاعهم، surtout le foie درجه الحرارة تاعو طالعه. Et donc du coup toujours une vasoconstriction في les extrémités كي يكون البرد pour garder la chaleur في le corps ديالنا. انا خرجت على الموضوع. Ça va mes amis، لاباس؟ Alors حبيت ندير لكم juste un petit live aujourd'hui كيما البارح واليوم ان شاء الله ما نطلعش فوق les rochers. OK اليوم نريح عاقل. Et اليوم حبيت نهضر على كاين bon كاين اللي يقولوا لي تنمية بشرية، ما تنمية بشرية، لا تنمية بشرية لا تنمية عقلية لا والو mes amis. C'est juste des petites réflexions, c'est des pensées à haute voix. OK تفكير بطريقة c'est-à-dire نتكلم مع نفسي بطريقة بصوت عالي، ونحب نقتسم معاكم le fait que راكم معايا في الصفحة اللي فيها الله يبارك 350 الف يعني abonnés. نحب نتقاسم معاهم. علاش ils sont là؟ Ils sont là pour يعني suivre، يعني me suivre et suivre et avoir des ondes positives. Donc نحب نبارطاجي معاكم. ما راني ندير في التنمية البشرية، ما راني coach تاع تنمية بشرية ni rien du tout. Je suis en train de partager احاسيسي، mes sentiments, mes émotions, mon vécu والطريقة ديالي. Je crois que ما رانيش ندير حاجة parce que كاين بزاف les commentaires d'une manière négative وانت حبيت دير كلش. ماني ندير والو mes amis، راني في صفحتي وراني نسيي ندير افعال ايجابية. لو كان جيت نصوتي ونلعب ونخرط وكذا وندير عفايس ماشي ملاح نقول لكم، mais واش راح دير؟ دير حاجة ماشي مليحة يقولوا لك ياك يا اخي. الا كان التفكير تاعك ولا القدرة تاع يعني النظرة تاعك والتحمل ديالك ما يخليكش تتحملني، ما كاين حتى مشكل اخي الكريم، تقدر تروح ما تشوفنيش وما تكسرش راسك بيا. يلا يلا mes amis, donc c'est simple. اليوم حبيت نتكلم على un point qui est hyper important. الكلام اللي حبيت نتكلم فيه اليوم هو la connexion. La connexion mes amis, c'est quoi une connexion؟ ناس بزاف اليوم يخدموا، عندهم عمل، عندهم ما ديروش عليا، donc عندهم عمل، عندهم اهداف في الحياة. OK et la plupart des gens واش يديروا كي يكون عندهم اهداف في الحياة؟ الريح راهو شوية، donc نوري لكم برك النظرة. رانا في Fort de l'Eau. كي يكون عندهم اهداف في الحياة واش يديروا؟ يخدموا pour atteindre les objectifs ديالهم بطريقة عملية برك. OK كي طريقه عملية qui veut dire ما يمدوش des émotions، ما يمدوش مشاعر للاهداف ديالهم. OK ينساو la connexion. La connexion c'est quoi mes amis؟ La connexion c'est être يعني connecté avec ses objectifs، مع الهدف ديالك. الهدف ديالك لازم تعيشوا بمشاعر. راني نقول لكم لك اليوم عندكم عمل، ما عندكمش هذا العمل اللي راكم تخدموا فيه، ما عندكمش يا اخي envers le boulot هذا يعني مشاعر، ما عندكمش une connexion émotionnelle, une connexion mentale, physique تان physique جسدية مع العمل ديالكم. ما كسرش راسكم، راح تخدموا مده زمنية وراح تخسروا الاحاسيس ديالكم اللي ما عندهاش ثمن. OK راح ما عندهاش ثمن. و jamais ما شفت واحد انا في الدنيا هذه خدم حاجة ما يحبهاش ودار des exploits، ودار des exploits jamais ما يتاثر ويأثر يعني، parce que le fait كي ما نتاثروش بطريقة كبيرة ما نقدروش ناثروا في الناس. وماش تاثر في الناس، قلنا احنا هدف الحياة هو التاثير والتاثر، التاثر بالايجابية والتاثر بالناس اللي تعمل. بالايجابيه. déjà تغدي روحك كي تتاثر، تغدي روحك كي تاثر، راك تغدي وتنمي في النفس ديالك وراح تاثر على ناس. ماش نقول لك لازم تاثر على مجتمع يا اخي، كي تاثر على اخيك، تاثر على وليدك، تاثر على الزوج ديالك، تاثر على الزوجة ديالك، تاثر على وليد حومتك، تاثر على اللي يعمل معاك، déjà راك دير تاثير في الحياه. والحياة هذه هي الحياه، ماشي عبارة عن يعني اكل وشراب ويعني و juste وتلفاز وصوالح. الحياة عبا كاين واحد le plaisir immense كي تتاثر في الناس وتخلي الناس تشوف باللي الناس حست بك. même كاين ناس كيردوا زعما كلمة من الكلمات تاعك. صدقوني، شوف شحال شابه هذيك la villa، elle est magnifique. ها راني وحدي، شوفوا شحال شابين. نكمل برك الموضوع. يعني déjà على بالك بلي تشوف انسان يردد كلمة ديالك، انسان يتعامل بنفس الطريقة ديالك، ولا انسان يحب يروح يعمل ولا يبدل منهجيه الحياة واسلوب حياته، تعطي لك احساس بالقناعه، احساس بالاهميه تاعك في الحياة هذه. والاهميه هذه صدقوني الاهمية هذه والله واحد ما يقدر يلقاها même باموال الدنيا. كاين بزاف اليوم ناس عندهم دراهم بزاف، mais est-ce que تحس باللي عندهم une importance dans la vie؟ Est-ce qu'ils sont en train d'impacter les gens؟ Est-ce qu'ils sont en train d'influencer positivement؟ ها اللي نهضر ايجابيا، parce que كاين ناس بزاف اللي ياثروا على الشباب وياثروا على الناس بطريقة سلبية. OK، y en a beaucoup. راني نهضر حاجة اللي ترضي ربي. OK، التاثير الايجابي في الحياة اللي يمشي مع الدين ديالنا ويمشي مع القوة ديالنا ويمشي مع توازن الحياه. الحياة ماشي juste عمل، لا، الحياة شهوات وملذات. الحياة يعني شهوات وملذات، ماهيش نقول محرمة اللي ربي مدها لنا. Donc هنا la satisfaction هذه يا mes amis تجيك une fois تشوف باللي راك اثرت في انسان، عاونت انسان في الحومه. تشوف واحد يعني toujours ماشي مليح، fatigué، épuisé، ما عندوش une vision، سي اثر به. والتاثير المعنوي، التاثير المعنوي عنده اهمية اكثر واكبر من التاثير المالي ولا في الوسائل. صدقوني، parce que علاش واحد تمد له دراهم ولا تعاون avec une action ولا c'est éphémère. واحد لو كان تعطي له طريقه تفكير، تعطي له شحنه، تعطي له ايجابية، تعطي له طريق يتبعه، واقي تالف الدنيا ما خلاتوش يشوف مشاكل الحياه، غمضت له عينيه. Parce que كاين بزاف اللي tellement كاين مشاكل في الحياة عينيهم يتغمضوا، la vision ديالهم ما تكونش claire، malgré que عندهم واقعية وعندهم طموح، لكن هاد الواقعية والطموح، شوفوا عينيا كيفاش راهم. En fait انا باش نصارحكم، هاد الايامات ما لقيتش الوقت، عندي بزاف خدامه، وليت نوض على 5 تاع الصباح ونرقد على 10 على 10:30 تاع الليل باش نوسع la journée ديالي باش نقدر نخدم، ومن بعد ان شاء الله ربي يجيب الخير، ان شاء الله نريح. Donc مانيش نرقد بزاف، معليش، c'est pour la bonne cause ان شاء الله. Voilà mes amis، donc انا حبيت نتكلم على هذا الموضوع ونقول لكم il faut avoir une connexion dans la vie. Si aujourd'hui ما عندكمش une connexion، على بالكم واش معناها une connexion؟ توافق، une harmonie، انسجام وتطابق مع العمل ديالكم، مع الشخص اللي راهو معاكم، مع الافكار راكم تمشوا بها، مع الشلة راكم تمشوا بها، مع الناس راكم تتبعوا فيهم. Changez de navire mes amis، بدلوا السفينة، روحوا سفينة واحدة اخرى وحوسوا على السفينة اللي تخليكم تحسوا بشعور الرغبة، تحسوا باللذه في الالم. Oui croyez-moi، تقدر تحس باللذه في الالم. Je ne suis pas sadique، mais انا je suis un coach، quand je m'entraîne وعندي la douleur هذيك تاع les entraînements، احساس بالالم راح يليبيري لي الدوبامين. ما نهضروش على l'effet physiologique، mais l'effet psychologique il est très important. عندي لذة في الم العمل، لذة في الم تعب. Par exemple ces derniers jours راني نوض بكري بزاف وراني نخدم بزاف، صدقوني وين راني مصفار. كي ندخل الاستوديو déjà de temps à autre لازم شوية تبرد، شي درنا شوية ماكياج على جال الكاميرا، ماشي زعما على جال l'éclairage. وين نحس باللي كاين malgré la fatigue physique et morale et mentale، mais نحس قوة ونحس لذة ونحس بزاف صوالح. Donc انا ننصحكم mes amis, cherchez une bonne connexion avec الاهداف ديالكم. ولو كان الاهداف ديالكم يكونوا يعني éphémères، ولا تقول انا عندي هدف فقدان الوزن، حبيت نحي 20 30 كيلو، ما تكسرش راسك، راح تلقى وسائل وراح دير des efforts، راح تشيان بال 20 كيلو. Dès que خلاص يعني تلحق ل 20 كيلو، تزيد موراها شهر شهرين تعاود ت reprendre les 20 كيلو. وعلاش ت reprendre هم؟ Parce que tu t'engages في ال début, tu t'engages à perdre. Donc le subconscient ديالك، le cerveau ديالك، المشاعر ديالك، الجسد ديالك والاحاسيس يتبرمج بطريقه وين انت لازم تلحق ل 20 كيلو. Une fois تلحق ل 20 كيلو، une semaine après, 20 jours après, un mois après، واش تقول؟ تقول ما راهيش عندي la même motivation اللي كانت عندي بكري. Oui, ماهيش عندك نفس العزيمه. Je n'arrive plus à faire la même chose كيما بكري. بكري كنت ن entraîner بزاف، بكري كنت نتبع الريجيم وما كنتش نتقلق، بكري كنت ندير بزاف صوالح، mais درك ما نقدرش، parce que انت fixيت un objectif يعني توقيته الزمني يعني محدود، éphémère. لو كان تحدد الامور بطريقه plus smart، نضج في التفكير، وتقول انا حبيت نبدل حياتي مدى الحياه، هنا الجسم ديالك راح يتوافق وراح يحوس على la connexion، وهذا التوافق اللي راح تمشي به راح يخليك ما تحبسش وتبقى la charge. Parce que mes amis، كاين شعلات داخليه، الشعله الداخليه، les flammes هادو اللي فينا، اللي يشعلوا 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 بالعقل، نار هادئه، يلحق وقت وين يتوهجوا. كي يتوهج تجيك la motivation، كي يتوهج تبدا تحوس على ال projet ديالك، كي يتوهج تبدا تقول ايا il est temps نبدل حياتي، نشيان، ن avancer، نبدا ال projet ديالي، نخدم l'atelier ديالي، نروح ندير une micro-société تصدم. Mais لكن هاد التوهجات ما راحش يدوموا لو كان انت ما تغديش النار هذه. النار هذه تتغدى بيك، تتغدى بالقوه ديالك، تتغدى بالابتسامه ديالك للامل، تتغدى بعامل جد مهم انا نقوله لكم، ديروه وتشوفوا، تتغدى بمساعدتكم للاخرين. صدقوني، تتغدى بمساعدتكم للاخرين. لو كان اليوم تحسوا بالدمعه راح تطيح لك كي انسان يجي يقول لك بارك الله فيك، اعرف باللي vous êtes en connexion parfaite avec الخدمه ديالك. OK, par exemple نعطيكم انا حاجه، une vision qui m'a marqué, un film qui m'a marqué dans la vie, Avatar. بزاف اللي شافوا افاتار، كاين اللي شافوه شغل dessin animé، لكن Avatar, il parlait dans l'absolu على la connexion entre يعني les espèces humaines, OK, et la nature, OK. كانت هذيك la connexion entre les plantes et les animaux, même كي كانوا يا اخي هذوك les dragons كانوا يصوتيو فوقهم ويروحوا يطيروا بهم. اللي ما شافش يشوف Avatar. Ils devaient se connecter via واحد الزعكه هكذا مع l'animal، باش لازم كل كان ما ي accepter كش هذاك يعني le dragon هذاك، ما تكونش كاينه une vraie connexion معاه، ما تتقدمش في الحياه. صدقوني، c'est une réelle réflexion، تفكير صحيح ونابع من تجربه كبيره ونابع من دراسه بسيكولوجيه. والله العظيم غير هذاك le film, c'est le plus psychologique, OK, et il impacte les gens خير من 1000 جلسه علاجيه، خير من 1000 جلسه علاجيه تاع ما باليش معاه. صدقوني، le film هذاك، juste le fait de voir هذيك la connexion entre les plantes، هذيك les lumières، هذيك l'harmonie، هذاك le calme et cette douleur positive، تعرف باللي الحياة أمل، الحياة تأثير وتأثر. أنا نقولها لكم، تتأثروا وتأثروا في الناس. ناس بزاف نتأثر بهم أنايا، وناس بزاف أثروا فيا في حياتي. إن شاء الله كاين تأثرات سلبية وكاين بزاف تأثير إيجابي. كاين بزاف ناس يحبوا يحطوا لك les bâtons dans les roues. OK, désolé، من داك نقول بركة معليش، ماشي مشكل. المشكل الاحسن شيء هو الفكره. Voilà mes amis، حبيت نزيد ن partager معكم هذا المنظر و les algues اللي طيحوني البارح. شوفوا انا l'harmonie تاع الطبيعه وتوافق الطبيعه. والحياه. هنا toute une vie راهي صاريه في rochers هادو، في les algues هادو. كاين بكتيريا عالقه، كاين طحالب نمات، كاين روشيات، كاين l'humidité، كاين الفيروسات، كاين البكتيريات، اشياء كبيره، كاين مياه، كاين عذبه، كاين بزاف صوالح، وكاين نظره. Malgré c'est des plantes، كاين حب وامل في الروشيات. نهاركم زين mes amis، gardez la pêche، سلام.